عشان البواب دول كلهم عشان يعرفوا القصه ايه. انت مالكش ذنب. فاهم كلامي ولا مش فاهم كلامي؟ فاهم كلامي انت ولا مش فاهم كلامي يا ابني؟ فاهم كلامي ولا مش فاهم؟ رد يا حسن. الحاجه دي الطبنجات دي جايه منين؟ من عند مين؟ ها؟ الطبنجات دي من عند مين بس؟ احنا مش عايزين التانيين، سيبك من دول خالص. سيبك من دول، احنا هم بس منين؟ مش ده بقى عشان انت حاطه على شباب الشقه عندك ده السجن بتاع السجن. بتاع السجن بتاع مسلسل؟ انت اللي عامله يعني؟ طب تمام مش مشكله. البندقيه دي منين؟ وده هم منين؟ سيبك من بايدك. ها؟ ها؟ ايوه منين؟ يعني ايه؟ يا باشا ده سايق العبط. ليه ترك فين يا باشا؟ احنا جايبين لك نتكلم ده سايق العبط يا سعاده الباشا. عليهم. سيبك من الآلي والكلام ده، الآلي ده ملطع كتير، احنا اللي هم بس. اوعى يا حسن سايق العبط يا سعاده الباشا. يقول لك ده يوم منين؟ اللي هم بس. رد بترد يا عم في ايه يا عم؟ انت حسن في ايه؟ بس يا زهراء انت ما بتردش ليه يا ابني في ايه؟ هو سايق يا سيد انت مش بتردش ليه؟ يا باشا انا في كل حاجه يلا. ايه اللي جابك؟ يا عم انا في كليه الاصول ده يا باشا. اصول دين؟ ازهري يا باشا. اصول ده يا باشا. يا سوسو يا سوسو يا سوسو. يعني قول المشير ده فوق الاصول دي. يا باشا لا يا باشا بص يا باشا والله في بس يا لو يا حسن يا حسن خلص على يا حسن يا حسن بعد اذنك بعد اذنك بس سكوت النبي سكوت سكوت